صباحو، صباح النور، صباح الفل والياسمين على احلى متتبعين. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. انا ça va الحمد لله. هذه اول مرة رايحة نشرب القهوة، مش يعني اول مرة نفطر بها قصدي. قلت خلي نشربها parce que كان راسي يوجع فيا ومانيش قادرة نخدم. هيا درت الاولاد الحليب ودرت لهم البانكيك. انا البانكيك تاعي ما جاش مليح كيما مالف يجيني طالع، كانت عندي خميره واحدة على خاطر. المهم وهنا قالوا لي الاولاد ماما نحبوا ناكلوا ال crispy. قلت عندي شوية l'escalope بعد ما نقيته ودرت له الخل برك، يعني الحق درته غير الخل نقيته به. Voilà، وكما شفتوا قصيته شرائح، ما هي طويلة ما هي قصيرة، بصح درتها رقيقه باش طيب لي مليح. وهنا جبت récipient تاعي، يعني راح ندير la marinade مع l'escalope. كاين اخرين يوجدوها قبل ومن بعد باش يرميو فيها شرائح تاعهم تاع الدجاج. هنا les épices درت تاع l'escalope، ودرت تاع الشوا ثاني باش يجيو بنين. درت شوية ملح ودرت ثوم بودره، وكان عندي petit suisse هذاك الصامت، يعني ما هو مالح ما هو مسوس، بو ما هو مالح ما هو حلو مسوس. هذاك واش كان عندي، قلت خلينا نستغلو parce que الولاد ما بغاوش ياكلوه ولقاوه صامت. وهنا زدت كاس حليب. شوفوا البنات الكاس هذا كبير، صافي درت النص تاعو برك parce que يهز بزاف. ودرت عظمه وزدت شوية ملح parce que انا يدي ما عمباليش ما تمشيليش مع الملح، ديما لازم ديما نذوق، sinon ندير هذيك الماكلة هي مليحة وتتبيله مليحة، mais كي ما يكونش الملح تجي صامته ما عندها حتى معنى يا اخي. هذه اكيد يعني كي ما يكونش الملح في الماكلة ما تجيش بنينه الماكلة. ما لا ما حبيتش ن risquer بالولاد مساكن تجيهم الماكلة صامته، قلت دقيقة وانا نذوق بشوي نزيد شوي ساعة. المهم حتى عدلتها، l'essentiel جاو ملاح. وهنا غطيتهم بال papier film باش يتشربوا مليح هذيك la marinade، وغطيتهم وحطيتهم بجيه. وهنا شوفوا la chapelure هذه chaque fois نشوف قداه وحده في اليوتيوب تستعمل فيهم، في بالي انا chips، finalement ماهيش chips، je pense يخدموها باللب تاع الخبز الابيض هذاك ويديروا لها les épices. تبان ليا انا هيك بانت لي. L'essentiel شريتها باش نجربها. وهنا جيت نغسل الماعن تاع الحليب تاع الفطور والحوايج اللي خدمت بيهم. شوفوا لي هذه العفسة هذه عجبتني، لقيتها شريتها، كنت نغسل ونقول لازم نعاود نزيد نشري وحده كيفها، parce que des fois كي نروح لل supérette باش نعاود هذيك الحاجة اللي نشري الحاجة اللي عجبتني ما نلقاهاش. وهنا هذا الخزم هذا مدايرته spécial باش نغسل به l'évier ولا نغسل به ال plaque chauffante، المهم ولا العين ولا l'essentiel ما نخلطوش مع تاع الماعن. وهنا اني صافي يعني ونضيف، بصح نحب نزيد نظفو باش كي نغسل الماعن ونحطهم على نظافة. Voilà هنا قاعدة نغسل فيهم بفرد يد ويد قاعدة نصور بها. المهم غسلتهم كامل، ومن بعد هنا قاعدة نشلل فيهم، وراني زربت في la vidéo باش ما تجيكمش طويلة بزاف وتكون صامته وثقيله، حبيت نكون خفيفة عليكم. L'essentiel كملت، شليت كلش وزدت عاودت رغويت l'évier وزدت شليته مليح. انا نشتي نشوفو يلمع، ما نشيش النظرة هذيك تاع نلقى الدموع كيما نقول لهم انا، هذوك الدموع نكرههم ما نحبش نشوفهم. وهنا جبت بالك حبه ولا زوز حبات برك بطاطا، قصيتهم وحطيتهم يتقلاو في جهة وحدهم. ومن هنا حطيت الزيت يسخن، لازم يسخن بزاف البنات. وجبت l'escalope، وهنا ما ديروش عليا، normalement نحط la marinade باش نزيد نحط في la chapelure. Voilà هاني هنا عاودت عدلتها، نحيت l'escalope من هذيك التتبيله وخليت هذيك التتبيله باش نزيد نغطس فيها l'escalope. المهم راكم فهمتوني. وهنا هاني قاعدة نقلي فيهم. كاين اللي ما يحمرهمش بزاف وكاين اللي يحمرهم بزاف، كيما انا préfère نحمرهم بزاف باش يطيبوا مليح لولادي، نخاف ما يكونوش طايبين مليح. صافي خليتهم يتحمروا باش يتقلاو لي bien ويطيبوا مليح من الداخل. وهنا راهم في صحن التقديم. بصحة لوليداتي وشهيتكم في الجنة ان شاء الله. شوفوا البنات والله غير جاو روعة ويقرمشوا، والبنة ما نحكي لكمش والله. اول مرة راح تجيني حاجة مالحة، واحد الفرحة. قلت لكم عندي مشكل مع الملح، واحد الفرحة ما نحكي لكمش. المهم بطاطا جات مالحة واللحم جا مالح، l'essentiel فرحوا بها ولادي بزاف، وصحة لوليداتي. واللي سخفوا ولا اللي راهي تتوحم تسامحني، شهيتك في الجنة ان شاء الله. هناني زعما درت الصوته باش كيف تسمعوا كيف تقربيش mais finalement نحيتو كردو. شوفوا لي اللحم راهو طاب مليح من الداخل. هنا حطيت لهم غير كاتشاب ومايونيز صنع منزلي. وفي الاخير حطيت غسلت الماعن bien sûr، ودرت tisane تاع زرعه البسباس ليا parce que مصراني في حاله. وصلنا لنهاية la vidéo، ان شاء الله تكون فيديو خفيفة وعجبتكم. تهلاو لي في رواحكم بزاف، خليوا لي تعليق مليح كيما نتوما، وما تنساوش ديروا لي j'aime، بارطاجيو مع صحاباتكم، وتهلاو في رواحكم مرة ثانية، وسلام.